السلام عليكم ورحمة الله. كي دايرين الرياس؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم غندير لكم نوريكم كيفاش تراكورديو، كيفاش تلصقوا la tresse مع ال fluorocarbone ولا الترقيعه ديالكم. راكم عارفين spinning ديما كنلصقوا la tresse مع واحد المتر حتى المتر ونص ديال ال fluorocarbone ولا الترقيعه. في الاخر غيعطيكم هاد النتيجه، اش كيبان لكم مزيان. mais هادي الصراحة هكذا ساهله وصحيحه مزيان، معروفة سميتها le nœud Albright. خليكم معايا. انا خديت هنايا جوج ديال هادشي اللي لقيت، حيت السبيب ما كيبانش مزيان، la tresse حتى هي اللون ديالها اخضر، قلت اللهم هذا باش يبين لكم، باش تبان لكم العقدة مزيان. d'accord، خليكم معايا اخوان الرياس. ها نتوما العقدة راه ساهله وصحيحه. خديت هادو باش يبان لكم مزيان. هذا مثلا هو la tresse وهذا هو الترقيعه fluorocarbone. d'accord، donc ديما كنبداو بالترقيعه، كنشدوها كنديرو دواره بحال هكا ياك، voilà كنشدو la tresse ديالنا اللي جاية من ال moulinet كندوزوها وسط هاد الدواره. هنا دخلناها من الفوق، عقلوا مزيان منين دخلتو la tresse ديالكم. donc كندخلوها وكنخليو واحد شوية يكون زايد صافي. ها هي داخله على هاد الشكل، وكنشدو من هنا هاد la tresse اللي دخلنا وسط الدواره هي اللي كندورو على الترقيعه. واحد جوج hop 3 4 5 6، انا ندير غير 7. normalement مزيان ديرو اكثر من 7، ديرو 8 ولا اكثر كاع الا قدرتو. صافي une fois كنكملو التدويره ديالنا كنجيو لهاديك la boucle، ها هي اللي دخلنا فيها قبيلة من الفوق. دابا غنخرجو من la tresse من التحت، ها هي بحال هكا، كنشدوها مع اختها صافي، وكتزيرو، كتبقاو غاديين كتزيرو هاك. voilà هذا هو le nœud Albright الدراري. كتقطعوا الفائض من هاد الجهة، وانتم عندكم عقده صحيحه وسهلة. الا عجبتكم la vidéo الدراري تابوناو، خليو لنا شي like زوين باش تحفزونا نبقاو ندير لكم فيديوهات اخرين ان شاء الله. و surtout الدراري تموتيفاو وخرجوا تصيدوا. السلام عليكم ورحمة الله.